خويا راه هاد فيرما مسكونة بانت ليا عندكم اخي. انا كنت جاي باش نضحك معاهم وندوزو وقيته هنايا، صدقنا لقينا هاد الفاجعة هادي وقعات. وبليله وحده هادشي. يا ربي ليلة وحدة. السلامة. بقينا نحيد على قرزوطه من هنا حتى لهنا. شحروا تا هما مزيان، دخل معاهم الاقامة. وتا الراس طاير من بلاصتو. غادي تمارا. جيراني. صباح الخير عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم راه عندنا نهار الاخر هنايا في القلعة ديال سراغنه. صافي راه خديت الزويته والمسائل، دابا راه قاديت الشكاير ديالي الصيكان. صافي خويا عبد العالي بغيتي تمتعنا. ها هو حكيم، ومازال غنتلاقاو ان شاء الله. ان شاء الله، مازال تجي لعندي. ضروري. والزويته الحمد لله راه خرجت واعرة تبارك الله. الله راه هادو هما الصيكان اللي كنت خديت، ها هما هي راه ها هي الزويته فين هي تبارك الله كي دايرة، راه هي اللي فطرنا منها اليوم. قلبت الامور كاملة راه كلشي مشدود هو هذاك. انا دابا غادي نصور لكم السيكان اللي كنت خديت، وراه الحمد لله راه نفعوني. دابا راه درت فيهم كاع دوك البواده اللي خديت، والزيت وخديت حتى معايا حتى الزيتون باش نديرو المشقوق حتى هو ديتو معايا. ها هما داك السيكان اللي كنت خديت، ها هما راه عمرتهم انا بالبواده. وعاد هنايا صافي، وهنايا راه هزات ليا واحد 5 ديال البواده هنايا اللي هزا ليا الموطور عمر. دابا صافي الامور دابا راه مضبوطة. GPS هي راه مقاده وكل شيء هو هذاك. درت واحد الدويره على الموطور، شفت السنيسله ديالي، المسائل الشيء الاخر، الحمد لله كل شيء هو هذاك. الصيكان تا هما قلبتهم، كل شيء مربوط هو هذاك. صافي غادي تكون سالات الرحلة ديالنا هنايا ديال قلعه السراغنه. بسم الله على بركة الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. الله يوصلنا على خير وبخير. نبداو الانطلاقة ديالنا. غادي نوقفوا في سوق الاربع، نسلم على حكيم وعمي عبد السلام، ومن ورا ديك الساعة نكملوا الطريق ديالنا، نتغداو في الطريق، نديروا كلشي ان شاء الله. اي حاجة درتها راه غادي نشاركها معكم، ومن غادي نوصل للدار غادي نشوف الراي ديال الوالدة على الزيت اللي جبت، ونشوفوا واش تعجبهم ولا لا. هما اللي غادي يعطيونا التقييم ديالهم على هاد الجودة ديال هاد الزيت هذا. تبارك الله دابا الموتور مع عمر كنحس به صافي ولا ثابت. بحال هاز شي جوج ورايا. هنايا دابا هو كما كتشوفوا كاين بزاف ديال شجر الزيتون، ولكن مات حيت ما كاينش الماء هنايا. صافي داكشي علاش بقات غير الشجرة خاوية ما عاطيه ما والو، بقاو غير العواد. ها هو راه موجود شجر ديال الزيتون هنايا تبارك الله، غير هو الماء اللي ما كاينش. وصلنا دابا لسوق الاربعاء. صافي دابا غادي نوقف هنا باش نتسالم معاهم. يلا بسلامك اخويا حكيم، تلاقاو ساعة الخير. اما سلام، سلام عليك، الله يعاونك. بسم الله الله. يلا بسلام عليكم، الله يعاونكم، الله يسهل. امين امين، ضروري امين يا ربي امين. ما سخيتش بهم والله، ما سخيتش بهم. جلست معاهم واحد شوية ديال الوقت وبحال جالس معاهم من شحال هادي. الحمد لله الناس الله يعمرها دار، ناس جود والكرم تبارك الله. مازال غنتلاقى معاهم ساعة الخير ان شاء الله، ومازال نرجع لعندهم، ومازال غيجيو عندنا ان شاء الله حنا تمارا ونرحبوا بهم ان شاء الله بحول الله. دابا راه درنا انطلاقة والله يوصلنا على خير وبخير يا ربي. دابا راه غنمشي غير بشوية، غنمشور. دابا النهار ديالي رخا الله وقت ما وصلت. وهادي ما عرفتش علاش طفات ليا الكاميرا، كنت باغي نصور لكم المدينة ديال البروج كيفاش دايرة. يلا قلت لكم الناس اللي جوج مرات دابا كديرها ليا، ما عرفتش علاش، ما عرفتش شنو المشكل اللي واقع ليا في الكاميرا دابا. كنت باغي نصور لكم المدينة ديال البروج، الساعة ما كتابش. نشربوا واحد القهوة ومن ورا هذيك الساعة نكملوا الطريق ديالنا. هي هاد الليغات هادو ما خدامينش ليا، خاصني ناخذ شي ليغات يكونوا مزيانين اللي كاريو عليا الضغط ديال البرد. صباح الكز اليوم يا قضية باردة. هي شكرا الله يحفظك. ها هي القهوة ديالنا فينا هي، بانت لي على الطريق، قلنا ضروري من نجربوا قهوة ديال البروج. بسم الله. الله قهوة يا سلام. دابا غيتحلوا لي العينين في الطريق. بسم الله. كاين شي قرعه الماء صغيرة؟ كاين. الله يعاونك. امين. الله يعاونكم. الله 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 على قهوة يا سلام، هي اللي كانت ناقصاني. دابا كنحس براسي هو هذاك. ها هي القريعه فين هي؟ ها هي راه كنت ركبت واحد السيبوره ديال القرعة، ها هي واخا صغيرة راه كتشدها مزيان. الصباح راه كانت واحد السمرة راه ما يمكنش، كان الجو قاصح ديال بصح تبارك الله، راه كيلوحوا الزريعه دابا. ها هما هنايا كيحرتوا. دابا راه وقيته ديال التقليب ديال الارض. جماعة القيصر ها هو اليوم راه عامرة السوق هذا، ما عرفتش شنو السمية ديالو. انا خاصني نرد البال حيت هنايا عندهم واحد السوقان كله كيدير داكشي اللي قال ليه راسو. دار الطريق اخويا. لا لا مقنعة الصراغنه. الله يحفظك. غادي تمارا. جيراني سلاويين سكيكينه حدا ديكاتلو. الله يحفظك. سلاويه وراه حدايا تبان معايا في فيديو هانيه. الله يحفظك. سميه تحياتي اخي السي محمد. ولاد القلعة وتحية السلاويين. الله يسهل عليكم. الله يحفظكم الخوت. شيبون هذا ياك؟ الله يسخى الامور. هذاك الشيء اللي كاين. قطعت السيرطوليات. شنو عندك انت؟ انا عندي يوتيوب، كندير يوتيوب. عبد العالي بوفره. تل ان شاء الله ضروري. تهلاو في ريوسكم الدراري. تلاقينا مع الدراري ولاد سلا. دابا راه غادي نشوف فين هي ندخلوا هنا. هي برشيد. ديروا ديك اللعبة هكا. مدينة سطات. نلبسوا الليغات. ها هي راه عطاتنا هنايا نديروا démarrer. يلا démarrer démarrer و démarrer. صافي ها هي فينا هي دابا تقرات. العود فينا هو. تحياتي الناس ديال سطات. صافي دابا غادي نبقى غادي طواله. دابا دخلوا نديروا l'essence. بقاو عندي واحد جوج شرطات. صافي راه وصلت للمدينة ديال برشيد دابا. ها هي راه قاديت البلاصة اللي غادي نمشي عند الدراري. دابا غادي عندهم. ها هي عطياني 24 كيلومتر اللي كاينه. صافي دابا راه وصلنا للبلايصه. ناري ناري ناري. انا اخي مروان كاين شي غدا ولا والو؟ ويلي حل لي حل. شنو وقع؟ 12 بقيناهم 200 مضروبين شي ضرب. 200؟ شنو واقع؟ غنسلموا عليك. زيد زيد اخي زيد. يا ربي السلامة. شوف المنظر ما غيهرب لك. انت شنو واقع اصاحبي؟ وحق الله حوليه بقينا نحيد على قرجوطه من هنا حتى لهنا ما كاينش الدم. باقا 12 بطه. 12 بطه ما فهمناش، ما كاينش حيوان. انت غتشوف حتى كلشي بعيد. يا ربي السلامة يا ربي. انت شاد الخبار هذه الملاوطه يا سا. اخويا اش غدير؟ ما نعسوش كاع. ديري ناري. يلا يلا خويا نشوفوا هذا الشيء هذا. يا ربي السلامة يا ربي يا ربي السلامة على اخبار كي دايرة. oui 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 سعد هذا. مبروك الفيرما. مبروك ما درتي. ترى تبارك الله بلاتي اخويا نحيد ال casque. يا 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 ترى خبرتي يا صاحبي، ترى تزوجتي قالوا لي. ها هو سعد فينا هو مروان رشوة. دابا راه جينا عندهم الفيرما تبارك الله. هاي شوف الاجواء، ضرب لي الدويره دابا غيعجبك لهي. عرفتي شحال كاين من فرخ تما؟ تبارك غتدخل هادي غتمشي تعيش، غتدخل لداخل وغتعيش. البيض oui صافي. هادشي راه كامل غتشوفوه معايا. قال لكم عندهم البط، عندهم قنيه كاينه. ويلي المفاجآت، خليهم هما يشوفوا، خليهم. خليكم معنا. هادشي راه في الظلام. انا كنت غادي نيشان من 16 كنت غادي للدار. والله ما كان غيجي. هما يصونيو ليا قالوا لي دوز عندنا، قلت لهم صافي انا جاي. من الخير كاين شي غدا موجود. لا غنديروا كلشي، غنديروا فطرنا والله الا فطرنا. ويلي ولا غتعاودوا تفطروا معايا. صوبوا لك فطور اخويا. علاش درك من التحت. حل وهادي هادي. واو الله يبارك. شوف لي الله يبارك شي الزويته كي دايرة. واو باينة d'origine، ما كطرو ما والو بعدا ياك. انت لا. دابا راه غادي نمشيو باش ندخلوا لداخل، حيدوا لنا هاد الحويجات هادو ونكملوا الاجواء هنايا في الفيرما. بان ليا غندوز معاكم شي ايامات يا كاين العرس. سير العرس. وين والله الا سيرو. لا خليه. اش غندير؟ غنمشي للعرس وغنرجع نعم. سير ريا انا شو عطا الله بيديه. لا غنرجع. لا نتوما عندكم الاجواء زوينة هنايا. انا الدويره. هاي هاي هذه سميت هذه روز. هذه روز. هاي على روزه، هاي هاي. لا اخي، هاي هاي هاي، زيد زيد زيد. انا كنت غادي نمشي للدار ولكن مزيانه ملي جيت لهنا ولا يديروا الصوت يا دخل في الاجواء. سي سي، شتي ديالك شت، اوي اوي اوي، ميكسي، oui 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 oui، خاصها نعاود دابا. ها تبارك الله، قولي كي جاتني هذه، نديها هذه معايا ديالي هذه. اللعيبة كيقولوا المكسيكيين. فين غنمشيو دابا؟ واحد الجريمة اخويا ما دابا راه غاديين، قال لك راه وقعت شي كارثة. 12 بطه. يا 12 ربي بطه. السلامة يا صاحبي. ماشي مقتول، ما فيهاش النياب، ما فيهاش. ما كون كان شي حيوان غيبان لك نياب، غيبان لك فهمتي، عضه. واش مضروبة؟ وقرجوطه مسلوخه. احنا اخويا نشوفوا هادشي هذا. قرجوطه مسلوخه. ودابا الصباح سلامه يا صاحبي. الصباح عاوتاني لقيت بطه مجبود لها قلبه. أوه، بطه مجبود لها قلبه وما موكول ما والو. وموكولين ومقتولين ومحطوطين. مجبود لها قلبها. يا والقرجوطه ربي القرجوطه السلامة. محيد، ترى غتشوف الاخر. احنا خويا غنشوفوا هادشي هذا. في اخبارو مسكين. واو. غتقرج في 3000 درهم ديال البط عاد الحوليه. تا مشكلة صاحبي، البط راه غالي اصاحبي عاد. 3000 زيد درهم كان عنده بط واحد. زيد ماكلته وشرابو. انا بلا ما تندخلوا هنايا، راه غندخلوا. تبارك الله. نشوفوا بعد الجريمة. غنمشيو نشوفوا دابا داكشي اللي وقع. لا لا، راه باين هادشي مصوب راسو، تبارك الله تبارك الله، اجواء واعرين اصاحبي. لا شوف اما الثقيل ليا مع راسكم يا. تا شوف، قلت لك كاينه. شو الريش، شو الريش؟ ماشي والو، ها تعال، ها خليتها بحالك. يا دابا ربي انت السلامة صاحبي. قول لي هادي هاد القرجوطه شو كيدير؟ وتا شو الراس طاير من بلاصتو راس صاحبي. طايح ياك، وشو القلب فين مجبود؟ هادي راس الصباح. شي مشكل هادشي ها هي هذا. 12 بطه هي. شو القلب ديالها؟ شي محطوط. القلب ديالها صاحبي. وتشوف شو دقوش. ما فهمتش انا يا صاحبي، الراس مقلع عليها صاحبي، والله الا ما فهمتش. يا ربي السلامة يا ربي يا صاحبي، يا ربي السلامة. شو هادي؟ هذا غيكون شي نمس اخويا، نكذبش عليك. تا ويلي نفس هادشي كامل، قول لي نفس هادشي. شو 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 شو، شو. قول لي نفس هادشي. وبليله وحده هادشي. يا ربي ليلة وحدة. السلامة، والله يعوضك اخويا اشرف، الله يعوضك. ليلة وحده هادشي كامل. الله يعوضك اخويا. يلا دقه. هادي ما مضروباش هادي، ولكن يلا عزل وحده بوحده. هاي فيها ضربه وحده. يلا قول لي هادي مالها؟ الضربة ديال هادي راس وجنح، ما فهمتش. هادي راه تسلخات هادي يا هادي صاحبي. بحال طايره بشي ملاسه ولا ما عرفت شنو. هنا كاين النمس واقيلا. غياكل وحده. كاين الثعلب هنا. النمس غيدي وحده ماشي غيكتل. 4 سنين وهو عنده هادشي، او نهار واحد غيطرى هادشي، غطرى مرة، غطرى جوج. oui يا صاحبي، في شكال هادشي يا صاحبي؟ راه اش غادي نقول لكم، انا ما عرفتش، اللي عارف السبب شنو يكون زعما كاين هذا الاخوان يخليه لينا. الريش دابا لقينا واحد الريش الهربه، ريش مطير طاير بالجلده، خاصك تشوفه بحال الكورة. بكلشي اللي بهاي دور شو. ريش طايره بالجلده. جلدته. ماشي طايره ريشه، طايره بالجلده، دواره ديال الجلده. يا ربي السلامة. بحال شادينا بالسخون ولا شو شحال ديال البط مشى شوف. ما عرفناش الصراحة، يقدروا. الله يعوضك اخي اشرف. هادشي يفيدونا. غنحل ليا. دابا هذا هي هنايا تقلعات، ها هي تقلعت لها الراس ديالها. شو الاخر، بلاتي بلاتي، واحد البط. هنا هذا هي دابا، هذه هي راه ميته، هذه راه ما عرفناش دابا شنو واقع عليها. مسلوخه هادي. هذه راه تسلخات هذه، شوف. الخات يا. مساكن، يا ربي السلامة يا ربي. حتى راه هادشي في شكل اصاحبي. وكيمشي ديال شي. وفي خبارك دابا ما شي واحد اللعيبة عاوتاني ما لاحظتوهاش، كيمشيو غير القلب، كيمشي غير الموطور، كيمشي ليهم يا صاحبي. ها هي. قرجوطه شي سلخه، واش عنده جنويه؟ ما عرفتش اخويا. قرجوطه شي سلخه على. ها انت شو هذه الضربات في الصدر، هذه حتى هي هنايا في الصدر ديالها. زيد عاوتاني شنو اخر؟ هذيك. هذه ما كيفاش ميته هذه؟ يلا. هذه ماتت بالخلع واقيلا. لا شو شو دقه، شو هذه دقه، راه دقات. ايه ها ما شو شو شو. كيفاش غير شي كيفاش اصاحبي غيجبد. ما فهمتش هادشي هذا. شو هذه عاوتاني وحده اخرى كي يا داير. ربي هادشي كيمشي لهم مضروبة من رجلها لداخل. وكيمشي لهم غير الصدر اصاحبي، الصدر. بلاتي فين هي؟ هاي حتى شو هذه؟ كيمشي لهم غير الصدر اصاحبي، شتيهم. كيخليهم صيني. شنو اللي المشكلة لقينا دابا نفس ال plan كاملين مضروبين في ضربه وحده. بيبيه خلى فيها الراس. الراس. هاي. كلاها. هاي. ولا راه هاي هاي. ايه هاي مسكين هاي. هذيك بيبيه. ايه هاي البيبيه فين هي؟ يا ربي السلامة. شو دايرة مسلوخ. ورجليها داها ودا النص. جنح، فين هو جنح؟ والنص نص مشى، النص مشى. ها الراس ديال بيبيه فين هو يا؟ ماشي الا كان نمسه ما يكونش واحد، حيت واحد ما غيديرش هادشي كامل. ولا كان نمس غيكون هاد ال4 سنين طرات فجيعه زعما في شي سيمانه شهر والو. والو. نهار واحد. ولكن لا، هنايا دابا المشكلة كاينين الكلاب، كاين كلشي، اذا لا تسمعات غير شي حاجة غنسمعوه، وهنا الخلا راه كيسمع. حنا لداخل دغيا غادي نسمعوا. دغيا راه شي الكلاب نتايا راه. شو هادي بقى فيها الراس اصاحبي؟ حوليه اللي طرا عليها البلان. حوليه حتى هي مشات. حوليه راه تحيد لها قرجوطه. برا ما بقاش. ها انت من هنا حتى لهنا. كلاب. بقات الصوفه من هنا حتى لهنا. ما كاينش قرجوطه محيده وما كاينش الدم. والكوري ديالهم لهيه. ومجبوده من تما ومذبوحه، ماشي مذبوحه محيده على القرجوطه لهيه. او تما هذا دب، شي دب وما غيهزاش. دب. انت هادي راه تحمقني انت. واش مسكون هاد البلاصة هادي ولا شنو؟ تندوي معاك انا يا خويا، هادشي راه تندوي معاك. دابا بلاتي هادي راه واعرة هادي عاوتاني. الدراري اللي شافوا story البارح راه غيفهموا ال plan. يا ربي السلامة يا رب. انا كنت جاي باش نضحك معاهم وندوزو وقيته هنايا، صدقنا لقينا هاد الفاجعة هادي وقعات. الله يعوضك اخويا اشرف، الله يعوضك اخويا. اش غادي نقول لك؟ ها هو الوز فينا هو. دابا قال لنا الكوري ها هو ديال الحوليه في كانت محطوطة، كانت هنايا والصباح لقاوها محطوطة لهي في هذاك القنت. غنمشي بحالي ما نزيدش الضربة. انت واش مريض؟ انت واش مريض؟ قال لك رجع عيش معانا هنا. انوار وياك تجي. تلقى راسك معلق في السما. هذاك اكبر خواف. ما عندوش مع هادشي. هادي الاخ. وراه هادي اللي ما فهمتش هادي شش. ومجبود لها القلب ديالها محطوط هنا راه ما فهمتش. والقلب كياكلو راه القلب فين؟ ها هو القلب قلتي تياكلو، ها قلب قنيه. ديال القنيه باينة ديال القنيه تبارك الله. لا راهي غتشوف قنيه فين كاينه واحد المشموره ناضيه كاينه تما. اخويا راه ما عرفتش والله ما عرفتش. اخوان اللي عندهم الكسيبه بحال هكا وفايت وقع لهم هذا ال plan هذا يخليو لينا الراي شنو زعما يكون السبب باش هو هنايا الدري يدير الحيطة والحضر ويعرف شنو اللي ضرب ليه هادشي هذا كامل. ما عرفتش انا براسي، انا راه ما عرفتش، ما عمري شفت هادشي هذا. انا قلت واقيلا شي نمس ولا شي لعيب، شي حاجة عندك تكون مسكونة هاد البلاصة. انا كان ساكن هنا، راه كاين العساس ومرته وولده، راه غير congé عمرو طرا هادشي. ولكن مرت العساس كانت شافت واحد المرة واحد بنو اوه، بنو اوه كان مخشي هنا. اخويا راه يديرها اخي ويلي 12. صاحبي راه يقتلهم اصاحبي. دابا هادشي عطيناه تفسير. والحوليه وهي دابا الحوليه اللي ما فهمتش انايا. الحوليه راه غنقول اشرف لوحة ليا في التصويره وغنلوحها لك، راه غدير لهم التصويره وانت غتشوفها وعطيني اخويا انايا، عطيني الحل ديالها وانت راه محلولة من صدرها. خويا يلا خويا الله يجعل شي بركة. اجي تشوف، اجي صافي. دابا راه غادي نمشيو باش نرتاحوا واحد شوية وديك الساعة نشوفوا شنو غادي نديروا. سبحان الله، شي الفكرة مسكين. قول لي هذيك عندك مع البيض؟ عندي مع البيض. كاين كلشي، اوسترالوس، كاين البراهما، وكاين بيبي، وكاين الطوس. فين هو؟ بسم الله. هذا عندك بيبي. زيد بيبي كيكون منقط. زيد على الله، زيد على الله. هذا عندك البرك. البرك عرفتي هو اللي كيكون داير. انا زيد. هذا الدجاج البلدي راه باين. هذه مقمقمه شوية، هذه بان بلاتي خليها لي à part. والصغير هذا السمان سميتو الحجل. الحجل هو اللي كيكون عنده هاكا. ها انت عندك هذه، ها هي الاخرى حتى هي. هذا الحجل اخاي مروان، هذا الحجل شتي كي داير. شو هذا خارجه معوجة منا، مولفه كتكون طويلة ومقمقمه. هذا ديال الحجل، هذا راه ديال الدجاج. هذا الدجاج عندك دابا هنايا الدجاج والحجل وبيبي مخلطه الدعوة. مخلط انا panaché والبرك. ها هو شي خفيف، كتحس ديال البرك خفيف. لا هادي مارجه، اسمع هادي مارجه حيدها. خويا راه هاد ferme مسكونة بانت ليا عندكم اخي. حتى هاد العلامة هذا صح، شو تفكرون كي ولا مسكين. الله اعلم اخوتي، هاد الشيء هذا راه ولا يخلعني انايا. شنو هو داكشي؟ ماكله وشراب. ماكله وشراب واعرة هادي. شي حط ليه هنايا كروكيط، هذا الكروكيط والماء. دابا راه بقى لنا غير ريكلو الغديوه ديالنا نتغداو ونشوفوا ديك الساعة شنو نديرو. الا بغيتي تلوح فيديو خصك تنقص تطلع الفوق. لا انا لتحت، انا هنا مزيان، انا مطنطن. فاش ما كان اللي كان غنطيبو فيه هنا. اللهم بارك. جينا عندهم ضيف قال لك والو طيب لينا. اخويا توحشنا ديك الجميلة، قالتي لك شي درتي لينا ياك ملي جيتو عندي. يا سلام الصراحة. اليوم ترجع عاوتاني ان شاء الله. راه قلتي لي فرحان غطلع شي جميلة واعر. راه ضروري شفناكم وما نفرحوش. ترى شحال ما تلاقينا صاحبي، شحال هذا، شحال ما تجمعنا صاحبي. ويلي ترى ملي كنتجمعوا داك ونار الكبيرة صاحبي. الطيطه زيدوا البصله ياك. بارك بارك الله. ان شاء الله. شوفوا الدقة ملي كاينه هي اللي غادي يخدموا بها. عندك الملحة بسم الله هكا. الكمون تا هو نديرو الكمون، علاش لا. عندك هذه الصفراء، عندك عاوتاني شنو كاين هنا؟ سكينجبير. بسم الله. الله الريحة، الله. وترى الرويحه مطلعه وباقي هادشي دايرين البصله. ياك البصله كتشحر هذه. لا البصله صاحبي ورويحه مطلعه، يا سلام. ندير معاها الطوبه ديال الدجاج. يا سلام. يتشحروا تا هما مزيان، ندخل معاهم الاقامة. واو. وعاد ديك الساعة نكملوا الطقوس ديال الكوميله. نقصوا على البوطه شوية. مهيله. يلا سير ورينا. هز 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 هز. اوه شنو الله يبارك. ها واه اش بان لك؟ عرفتي قوت ما بقيت كنشم، جاني الجوع اصاحبي، وليت كنقلب اي لعيبة ناكلها باش طيب نهدنو هاد الجوع اخويا، راه ما يمكنش. تبارك الله تبارك الله. وملي غادي ندير لنا التقييم ديالهم على هاد الكويميله هادي كيفاش جاتو. دابا عاد غنديرو هذيك الله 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 باش يتلاصق ليا داكشي مزيان. لا بسم الله. يا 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 اليامه على تفصيل عمرنا ننساو. انت رمضان. والله الدراري شوف راه بزاف، راه الريحة واش واصلاهم. انت باش تخرج منه البرودة. او فين كاين هذا؟ الثلاجة انت كذا في الارض. واه ناري تورك عليه تخرج البرودة. يلا سير اخاي، شوف واحد فيكم يدير لنا التذوق، ولكن شوف بلا نفاق لا والو. انا شوف، انا راه دابا راك عارف ال concept ديالي، لاطا ما تنبغيش انا الكذوب. صافي غتكذب عليا انا والله ويكون ناقص ما نعقل عليك عبد العالي. صافي سير على الله اخويا، سير. انا الاول. يلا سير على الله. سير. بسم الله. اتا واحد خونا تيدير concept ديال الماكلة داك الغليظ، عرفتي تيقول لك خصك تعزل كوفيده، تعزل كذا. هات شوف عزل لي هاد البصيله، زيد معها شوية من هنا، دغدغها، عمس شوية الزيتون الحامض، غتزيد تزويد شينا. شنو هي ديك الرنينوه؟ قرنينوه هذيك. قرنينوه بلاش هذه باش ندوق المقام. صافي لا تبع هي التغميره. التغميره اخويا، التغميره اخي مروان، التغميره اخويا. وقول لي شنو كاين. بسم الله. وش حرام هذا. هذا لا حاجة اللي عايرنا من بعدك. شو مخبيتي؟ ويلي ناضيه والله. والله تا واعر. حلف زيزوها على دوك الصوص والله تا واعر. ما نهضرش انا. سعد سير اخويا سعد. شوف. الا كذبت ما نسمحش لك. نعلط الله عليا. سير على الله اخي، عفس لي مزيان. الراحة النفسية والله حتى واعر واعرة ياك وبنينه، تنعيشوا بحال حلو. حشموني الله الا حشموني صاحبي. غناكل. حشمتوني يا صاحبي خويا، الله الا حشمتوني يا صاحبي. oui اليوم غنديرها ما بحال ما جبت لهم الصداع يا خاصو يطيب بحالها ياك. شوف يطيبها عنده 100 درهم من عندي، يطيب بحال هادي. ما نكذبش، عارف ما نكذبش، جات المطار صافي سالينا. 100 درهم اللي حضرتي لي شي وحده بحال هادي اخي. النين غنتوحشوك النين مروان. غتشطريق والله يجعل شي بركة. تلاقاو ان شاء الله، راه مازال غنرجع. ضروري اخويا نجي حتى العروي العراسيه والمسائل. العراسيه سير اللهم يسير. احسن عبد العالي في العالم كي تقول لنا. وراه باين على هاد الكاميله. like، commentaire، partager ليا الفيديو مع صحابك باش شي مجمع ديروا بحالنا ان شاء الله. حنا كنديروا مجامع. اخر حاجة نقولوها الدراري، اخر حاجة نقولوها الدراري، داكشي ناضوطي ياك ناضوطي. هادشي راه غير 10% من داكشي كامل اللي مازال مازال راه لا قطاش. باقي غنجي عندهم ان شاء الله وغادي نعيشوا الاجواء. دابا راه غادي ننزل الموتور ديالي ونشد الطريق ديالي تما. دابا راه ما غاديش نصور معاك حتى كاع. شوف جيب معاك حتى واحد. دابا راه غادي نجمع الحويجات نقادهم في الموتور. دابا راه غادي نحبس التصوير حتى نوصل للدار باش غادي نجمد الزويت هذيك الساعة ونشوف الوالد الراي ديالها على الزيت اللي جبت، ونتمنى ان شاء الله تعجبهم. عجباتكم بعد الزيت؟ راه الحرورية انايا السخونيه كتحلو النقعه. شميتها انا النقعه ياك ملكه ملكه. غادي تبيعها ب 60 درهم هادي. ها تبيعها بكثار. انا قلت لك 60 درهم هادي طايره. لا نمشي ناكل اش من نبيعها. دابا راه غنوصلوا للدار ومن ورا ديك الساعة نكملوا الفيديو ديالنا، نتسالموا مع الدراري ونتوكلوا على الله، والله يوصلنا على خير وبخير يا ربي. ها هي الزويشه درتها في الترتيب. دابا غنديوها لها باش تذوق نشوفوا كيفاش غادا تجيها. غنشوف غير هادي الخبز هذا زوين وراه يلا مطحونه البارح. يلا عندها شي 24 ساعة دابا. زوينة زوينة. سير عيني دابا ما يطحناش. كلشي صايبتو بيديا. باش نشوف حاجة انا ما توقف عليها ماشي بحال. لا كلشي صايبتو بيديا انا، كلشي شتو كيفاش كيتطحن، كلشي مريقل. صافي دابا راه عطيت الوالدة كانت داخل الزيت الحمد لله بعدا كاين عجباتها. صافي دابا غادي ندخل ندوش من ورا ديك الساعة، صافي غادي نرتاح، حيت راه شتو النهار كامل وانا جاي فيه. من كنت دزت عند الدراري البرشيد جلست معاهم واحد شوية، ومن وراها كملت الطريق ديالي، ولكن الحمد لله وصلت بخير وعلى خير، هذاك هو الفضل. وهنايا غادي يكون سالي الفيديو ديالنا ديال اليوم. تهلاو ليا في ريوسكم، نتلاقاو في فيديو جديد ورحله جديدة ولا شي تجربه جديدة ان شاء الله بحول الله، وغادي نشاركها معكم. كان معكم عبد العلي بوفرة، وشكرا لكم على الدعم ديالكم. تهلاو ليا في ريوسكم.